السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يلا بينا، جبنا مطعم شاورما سوري عندنا في البيت. والله احنا عاملينها في البيت يا جماعة. الشاورما دي بيتي وما شاء الله كان طعمها جميل جميل و... وعملنا كمية كبيرة. يلا بينا على الوصفة. مبدئيا المكونات بتاعتهم اللحمة والفراخ. شاورما اللحمة وشاورما الفراخ زي بعض، الفرق ان انا بحط معلقة مايونيز على شاورما الفراخ، انما الاتنين نفس التتبيلة. معايا هنا حوالي نص كيلو لحمة متقطعة، وبرضو نص كيلو صدور او كيلو زي ما انت عندك فراخ متقطعة. انا برش رشة فلفل على اللحمة وعلى الفراخ عشان ما اشمش ريحة زفارة تزعلني. وطبعا مغسولة حلو ومتنضفة حلو. ماشي. معايا مع كوباية، يعني نص كوباية خل، انا مش هحط الخل كله. ومعايا هنا ايه برضو عصير برتقانية، فصين الموجود عندك. شوية العصير دول بيفرقوا في طعم الشاورما نفسها كمان. طبعا هحط معلقتين هنا ومعلقتين هنا. انا نسيت اوريكم المكونات الاول، بس هي المكونات انا هوريها لكم وهقول لكم عليها. عندي الفراخ، شاورما الفراخ بحط لها بهارات شاورما، بحط لها ورق لوري، معلقة مايونيز، دي اللي بتتحط على الفراخ وما بتتحطش على اللحمة. معلقتين زبادي، معلقة كاتشب، فلفل اسود، ملح. بس عشان ما نكركبش الدنيا بهارات واحس ان طعم الفراخ او طعم اللحمة اتغير معايا. نفس المكونات. وطبعا عصير الايه، معلقتين عصير برتقال. الخل بحطه في الاخر. اديهم تقليبة كده وانزلهم على على الفراخ. دي تتبيلة الفراخ. تتبيلة اللحمة زيها، بس الفرق ان انا مش بحط مايونيز على اللحمة. الزبادي بتعمل ايه؟ الزبادي بتطري لي اللحمة وبتطري لي الفراخ، بتخلي حتة اللحمة كده طرية. ماشي. هفضيها كده واقلبها واروح برضو ايه على اللحمة. وادي برضو تتبيلة اللحمة بس معلهاش مايونيز. هي معلقة الكاتشب، معلقتين الزبادي، معلقتين عصير البرتقال، فلفل اسود، ملح. واخد بالي من الملح علشان بهارات الشاورما فيها ملح. وورقة لوري برضو. وهفضيهم عليهم واسيبهم شوية حلوين بقى. احط بس الخل الاول. انا حبيت احط الخل على اللحمة وعلى الفراخ مباشر. الخل يعتبر ان هو بيخليها لي تستوي شوية، يعني تبقى طرية برضو. مش هكتر عشان ما يهريهاش. واديها، انتوا شايفين حاطة معلقة في الفراخ ومعلقة في اللحمة. انا مقطعاها طبعا وغسلاها قطع صغيرة كده، ايه اللي هي شاورما. وبقول لكم ايه بقى، مهما كان عمايل البيت انضف واحسن واحنا عارفين عاملينها ازاي. وبصراحة السندوتش ده لو اتعمل بره يعني هتشتريه بغالي بغالي، ومش هيبقى برضو زي ما انت عاملاه بايدك في البيت. والله كان طعمها جميل، وكان طعمها بصراحة يعني كانت ما شاء الله هما طالبينها تاني. فانا ان شاء الله مستنية بس ايه اجهز الفراخ اللي عندي. احنا بنربي الفراخ في البيت الحمد لله. واعمل لهم تاني شاورما. يعني كله بيتي، الشاورما بيتي والفراخ متربية في البيت والحمد لله. هسيبهم بقى ونروح نعمل العيش اللي احنا هنعمل بيه الشاورما، عيش التورتيلا. طبعا عندي ايه يعني عجينة بسيطة. هو اولا ممكن تحط له دقيق ذرة، بس انا مش موجود عندي دقيق ذرة اللي بيخليه اللون الاصفر بتاعه. عندي معلقة لبن بودرة وحوالي كيلو دقيق. وهحط ايه شوية ملح بس. عايزة تحط شوية لبن حليب ماشي، بس انا فضلت ان انا احط اللبن البودرة. يعني عجينة، بصوا مفيش اسهل من كده. يعني عجينة مفيش اسهل من كده. احنا ممكن بقى، في ناس تستسهل وتعمل عيش الفرن اللي هو الرقيق ده، العيش ال الابيض بتاع الفرن. بس انا حبيت اعمل العجينة واعمل كله ابقى عاملاه في البيت. هنعجن بقى العجينة بتاعتنا حلو، واحط لها مية على قد ما تاخد معايا. يعني مش هنزل المية مرة واحدة. ادي العجينة، انا لا عايزاها ناشفة ولا طرية، عايزاها مظبوطة. قرصتها كده كذا حتة، عملت معايا حوالي 15 واحدة.
كمية الدقيق اللي كانت قدامكم دي. طبعا هي هسيبها ترتاح شوية وهولع على الشاورما بتاعتي عشان تستوي. في طاسة كده فيها شوية زيت يسخنوا وهنزل الشاورما فيها واحدة واحدة كده، وبرضه في الناحية التانية هحط اللحمة عشان يستووا الاتنين مع بعض. هي يعني اللي هيعملها أول مرة هيقول يعني ايه مكوناتها كتير، بس في الآخر بصراحة السندوتش بيغني، بينسيني تعب الكركبة دي كلها. وطبعا في صينية تانية نزلت شاورما اللحمة. هنا بقى حبيبة كانت قاعدة ايه بتخبز لي في العيش. هو كده بنفس المقاس كده. اخد بالي برضو من اللي على النار. هنا بقى جبت صينية او صاج، حطيته على العين الكبيرة وسبته يسخن، يعني قلبته كده واحط عليه العيش التورتيلا اللي انا عاملاه او عيش الشاورما. يا دوب بصوا يعني يا دوب انا مش بسويه لان هو لسه هينزل في النار تاني، فانا يا دوب بشمعه من الجنبين ان هو يبقى ايه اعرف امسكه. ادي واحدة واحدة. شايفين انا صورتلكوا دي عشان تبان كلها. يا دوب ساعة ما بقى اهو، ساعة ما احس انها اتحركت بقى اروح شايلها قلبها على طول. ادي كده اهو. اسهل من كده مفيش. عمايل بيتي والبلدي يوكل زي ما بقول. اخلص بقى الكمية بتاعتي كلها اهي. اسهل بصوا يعني طريقة سهلة وجميلة. كده خلصنا بقى. رحنا على الطبلية بالمكونات بتاعتنا بقى. معانا ايه بقى؟ انا ملقتش خيار مخلل، بشرت جزر مخلل، صدقوني ما فرقش في الطعم بتاعها. وقطعت خيار اخضر، وعندي شاورما الفراخ، وعندي شاورما اللحمه. طبعا حطيت لها فلفل الوان بس انا ما صورتش بقى لما حطيت. وحمرت طبق بطاطس. عندي هنا التوميه انا عملتها في البيت بس ما صورتهاش. فيديو تاني هصوركم التوميه لوحدها، هعملها لوحدها في فيديو تاني، لان برضو ليها شويه مكونات كده فلازم ايه تتصور لوحدها في فيديو لوحدها. قريب هصورها لوحدها في فيديو لوحدها. السندوتشات وممكن تعمليها مع اي اكل، مشاوي، تعمليها مع كل الاكلات دي. مثلا فراخ مشويه هتاكليها بعيش كفته. طبعا قطعت بصل حطيته في ميه، حطيته في ملح الاول وبعد كده غسلته وحطيته وعصرت له ليمون. وعندي هنا طحينه، وعندي طبعا كاتشب، وعندي مايونيز، والبصل زي ما قلنا. ناخد بقى ايه نعمل السندوتشات بتاعتي. طبعا لفاه في فوطة عشان ده لو الهوا شافه هينشف خالص. فهو بصوا شايفين طول ما انا لفاه كده هو طري، بقيت اطلع من النار احطه على طول واغطي عشان ما ينشفش معايا. هاخد بقى هنا ايه معلقة تومية كده. بصوا بقى سندوتش يتعمل كده بمزاج. والله ما السندوتش اللي ده اشتريته من بره مش هيبقى فيه كل الكمية دي، مش هيبقى فيه كل الكمية دي ولا كل الحاجات دي. طبعا احط بقى الفراخ وبعدين البطاطس. انت هتحطي بقى المكونات اللي قدامك، مش شرط ايه الاول، المهم ان انت تحطي من كل حاجه. طبعا البصل بتاعي زي ما قلت لكم انا مملحاه ومظبطاه، والجزر المبشور مخلل، وخيار اخضر طبعا. عندك بقى خس ماشي حطي. طبعا والطحينه برضو عاملاها يعني. كنت جايباها كده وعملت لها برضو بكمون بليمون بكده. وطبعا ادي الكاتشب بتاعنا. بس كده ادي السندوتش بتاعنا. نلفه بقى نلم الجناب عشان ايه اللي في السندوتش ده ما يقعش مني. ايوه كده اهو واحده واحده اهو. واحطه على القفله بتاعته عشان يمسك معايا. واخد غيره بقى، يعني اعمل كمان واحد. برضو هاخد التوميه. وليه نشتريها من بره؟ ما احنا نعملها في البيت. يعني مش شرط تعملي شاورما لحمه، كفايه شاورما الفراخ. هتجيبي صدر فرخه اللي هي البانيه وهتقطعيه وتعمليه بتتبيله بسيطه، وهتعمليه شويه بهارات حتى، مش لازم شاورما، مش بهارات الشاورما كمان اهو.
وكيس بهارات الشاورما ممكن تحطيه على مرتين، تقسميه على مرتين. المهم المكونات بتاعتك اللي بتديكي نفس الطعم بتاعه. طبعا انا بعمل ايه؟ شاورما اللحمه اهو، احط بصل، حطيت لحمه، وحطيت توميه، احط بصل، احط بطاطس محمره، وجزر مبشور مخلل، وخيار اخضر، وشويه طحينه، وشويه كاتشب، واقفل بقى السندوتش اهو. الفه كده. اظن يعني حاجه بسيطه، مش لازم ترتبي في المكونات بتاعتك، انت بتحطي وخلاص. ادي انا كنت عامله واحد تاني ما صورتوش، ياخد برضو من المكونات بتاعتي. ممكن تحطي مايونيز، بس انا هنا عشان عندي التوميه حبيتها. عايزه اقول لكم ان هو فضل فراخ من غير ما اعملها، وفضل توميه، وفضل حاجات من دي. عملتها تاني يوم في عيش عادي، كانت جميله. ونزلتها برضو كده في الجريلا كده، كانت جميله. يعني حتى مش شرط العيش ده، كمان انت ممكن عيش فرن عادي تعملوها. ديت كانت شاورما يعني سندوتشات بطاطس بس اهو. يعني حتى بصوا بأقل الإمكانيات اللي عندنا ممكن نعمله. يعني حاجات بسيطة، وحاجات وبتفرح الولاد وبيحبوها أكتر من إن انت تأكليهم فراخ كده أو لحمة كده. خلاص هم عايزين الحاجات دي. الولاد بيموتوا في الحاجات دي، وفي الحاجات الجاهزة وبتاعت من بره دي. طب ما احنا نعملها في البيت، يعني حاجة جميلة وحاجة نظيفة وعارفين احنا عاملينها ازاي. كده انا بحشي السندوتش واحدة واحدة. انا وريتكم اكتر من واحد بس عشان اوريكم يعني ايه، ان مش لازم يعني المهم ان انا احط المكونات، مش شرط بقى بالترتيب ورا بعضها. المهم ان السندوتش يبقى فيه كل المكونات بتاعتي. والله مش شرط برضو الخيار المخلل، انا حطيت لها جزر مخلل وكان حلو جميل فيها. وحطيت لها الخيار اخضر، ما انا ما لقيتش خيار مخلل. ادي كده اهو يلا بينا بقى ايه على الجريلا. لسه فاضل معايا طبعا ده، اكمله بقى على مهلي. طبعا ولعت الجريلا، الطاسه ديت بصراحه خطيره. ولعت على الجريلا كده على النار، حطيت لها شويه زيت، وهنزل بقى السندوتش. شايفينه ازاي على القفله بتاعته عشان ما يتفتحش مني. هنا بقى العجين او السندوتش نفسه، او اللقمه نفسها هتكمل سوا هنا. شايفين بقى اللون؟ بصراحه يعني حاجه جميله. انا نفسي في سندوتش منه. اخليها كده، الزيت هو اللي بيديني لون كمان للعيش، ويخلي اللون بتاعه يلمع كده، وكمان مقرمش من بره. كده كده المكونات بتاعته جوه مخليها طريه، انا عايزاه بقى يبقى مقرمش من بره، عشان اللي ياكله كده يبقى من جوه جوسي، من بره مقرمش. بصراحه كان طعمه فظيع. دي بقلبه على الجناب الاربعه، وهو سهل والله، مش صعبه. يعني ادي بصوا الموضوع سهل خالص، مش صعب ولا حاجه. بقلبه وش وظهر الاول، وبعد كده بوقفه على الجناب. سهل معايا، اديكوا شايفين اهو، مفيهوش اي حاجه صعبه. الصعب ان احنا بنبقى مستصعبين الحاجه وهي بعيد، انما ساعه ما بتتعمل يعني بيبقى اسهل منها مفيش. بتلاقي نفسك كده الموضوع بقى سهل وبسيط عندك. اه شايف. هنا بقى ايه، طبعا طلعنا الكميه دي، ولسه في عندي في الطاسه. والله يعني حبه الفراخ وحبه اللحمه دول عملوا لي كميه كبيره وسندوتشات. يعني احنا كنا بنقول ده مش هتكفي، لا ده كفت وزادت كمان. وكمان دوقنا الجيران منها والله. وزي ما بيقولوا كده لقمة هنية تكفي 100. شايفين بقى لون السندوتشات؟ شايفين الجمال؟ انا بس ايه، المكونات من جوه مش واضحة قوي، بس بصراحة يعني ادي اهو. يعني
جوسي من جوه كده ومقرمش من بره. بصراحة كان طعمه خطير والله. جربوها كده بالطريقة البسيطة بتاعت أم حبيبة. طبعا برضو احنا عارفين ان اخواتنا السوريين اكلهم لا يعلى عليه، بس احنا برضو بنعمل في بيوتنا حلو قوي وحلو، والحمد لله يعني شاطرين برضو. ومحدش كل من ايدينا الا هو يعني قال احلى كلام علينا. فيا ريت تدعمونا بلايك وكومنت واللي مش مشترك عندنا يشترك، وتجربوها كده بالطريقة بتاعتنا، وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. بحبكم في الله.